اهلا بيكم متابعينا في كل مكان. طبعا زي ما كلنا عارفين بطولة اوروبا هي الحديث الشاغل للشارع العربي والشارع الاوروبي. في كل مكان تلاقي الناس بتتفرج على مباريات اليورو على القهاوي، الناس كلها متابعة المباريات. فطبعا كان لازم ان احنا نتكلم معاكم على اهم الاحداث اللي حصلت في البطولة لحد دلوقتي. يعني احنا وصلنا دلوقتي لدور الثمانية، فحصل احداث كتير في دور المجموعات وفي دور ال16، مفاجآت مختلفة حصلت. فيلا بينا نبدأ مع بعض اول حلقة. شنو هذا؟ جول! كلنا شفنا مع بعض افتتاح البطولة، وطبعا الافتتاح كان كلاسيكي بالطراز الألماني. طبعا ما عجبش ناس كتير لأن ناس كتير مش معترفة بالثقافة الألمانية قوي، لكن الشارع الأوروبي كله اعترف بجمال حفل الافتتاح، وإن هو كان يعني حاجة بسيطة لكن حاجة ليها هدف معين. طبعا مباراة الافتتاح بقى كان فيها رقم مهم جدا. الرقم ده إن هي أكتر مباراة في افتتاح في تاريخ البطولة تسجيل للأهداف. إن المباراة شهدت تسجيل 6 أهداف، 5 أهداف لصالح منتخب ألمانيا وهدف لمنتخب اسكتلندا، وده الرقم الأعلى في تاريخ مباريات الافتتاح من بطولة أوروبا. الحاجة التانية بقى اللي عايزين نتكلم عليها، طبعا كلنا شفنا منتخب أسبانيا ومنتخب جاي البطولة يثبت إن هو جاي ينافس، رغم إنه بعناصر أغلبها شابة. لامين يامال تقريبا ما كملش لسه 17 سنة، ونيكو ويليامز 20 سنة، لاعيبة كلها شباب، لكن أثبتوا قدراتهم الكبيرة في مجموعة ما كانتش سهلة. مجموعة كانت بتضم منتخب إيطاليا ومنتخب كرواتيا ومنتخب ألبانيا. قدر المنتخب الاسباني انه يتاهل المجموعه دي. لكن الحقيقه الخبر المفرح الثاني برضه لاسبانيا، نجاح لامين يامال لاعب المنتخب في الثانويه العامه. طبعا هو خبر طريف شويه وكوميدي، لكن هو كان واخد صيت كبير على السوشيال ميديا وعلى الصحافه العالميه بنجاح لاعب منتخب اسبانيا، اللي هو تقريبا اهم واخطر لاعب في المنتخب الاسباني اللي ما كملش 17 سنه تقريبا. وده بيوحي لكم قد ايه منتخب بيعتمد على مجموعه من الشباب مفيش الخبره، لكن بصراحه هم اثبتوا ان هم لعيبه كبار. ثالث حدث بقى مهم حصل في دور المجموعات، طبعا المشاكل الكبيره اللي حصلت ما بين الجماهير هناك، وطبعا الشرطه الالمانيه اتدخلت في اكتر من مره. وكان المشاكل دي بقياده طبعا الجماهير الانجليزيه اللي ما بتفوتش اي بطوله تكون مشاركه فيها غير لما بيحصل مشاكل. شفنا مثلا نهائي اليورو 2020 اما كان نهائي في ملعب ويمبلي، كان ما بين انجلترا وايطاليا، وايطاليا كسبت. طبعا يعني جماهير الايطاليه انضربوا هناك في ملعب ويمبلي وهم خارجين وبيحتفلوا. المره دي بقى هم دخلوا مع صربيا، وصربيا طبعا هم كمان اساتذه مشاكل. ودخل معاهم في الصف الجماهير الالبانيه، هم تقريبا لقوهم بيتخانقوا فقال لما نخش معاكم انتوا كمان نتخانق، اي شكل وخلاص. وطبعا جماهير الالبانيه اتحولت للتحقيق تحديدا، يعني لان هم عملوا مشاكل كبيره مع جماهير المنتخبين. الحدث الرابع بقى والمهم طبعا كان حراس المرمى. حراس المرمى اللي شفنا تالق كبير، دونا من ايطاليا وماماداشفيلي من حارس جورجيا. الحارسين دول تحديدا يعني اثبتوا قدراتهم الكبيره وتصديات كبيره، رغم ان منتخباتهم ودعوا من دور ال16. لكن الحقيقه ماماداشفيلي حارس جورجيا فهو اثبت انه حارس كبير وقدر ان هو يعمل تصديات كبيره، ورغم انه خسر من اسبانيا في دور ال16 4-1، لكن في المباراه دي تحديدا كان عامل 9 تصديات محققه، وده رقم كبير لحارس. ده غير ان دور المجموعات هو كان اعلى حارس محقق تصديات. تاني حارس وراه حارس ايطاليا دوناروما. يعني مباراه اسبانيا وايطاليا لو نفتكر في دور المجموعات تقريبا هي خلصت 1-0 لاسبانيا، لكن الحقيقه دوناروما شايل حوالي 7 اهداف محققه. يعني من غير دوناروما كان ممكن المباراه تروح لنتيجه كبيره لمنتخب اسبانيا. الحدث الخامس والمهم في البطوله، كريستيانو رونالدو اللي كان بيقابل الاطفال اللي كان يعني بيفتتح الاكاديميه عندهم في منتخب جورجيا من 13 سنه. لو نرجع للذاكره، رونالدو كان بيفتتح اكاديميه في جورجيا. الاكاديميه ديت كان فيها اطفال كتير لمدارس الكوره والحاجات دي. الاطفال دول يشاء القدر ان هم اللي كانوا بيقابلوا كريستيانو رونالدو، فيهم تقريبا حوالي 7 لعيبه منهم كفاره، واهم واحد كانوا بيقابلوا كريستيانو في دور المجموعات. وقدر منتخب جورجيا انه يكسب البرتغال 2-0 عشان يتاهل من المجموعه كاحسن توالي. نيجي بقى خلصنا دور المجموعات، نيجي نخش في دور ال16. واحد من جماهير انجلترا كان قاعد في المدرجات. طبعا كلنا عارفين مستوى انجلترا يعني رغم الاسامي الكبيره اللي موجوده في المنتخب، لكن الحقيقه المنتخب ما بيظهرش مستوياته الكبيره، المستويات اللي معهوده اللي الكل مستنيها. فطبعا
طبعا كان في صورة هي اللي كانت معبرة عن المشهد، واحد من جماهير انجلترا كان نايم في المدرجات، وده بيعبر عن مستوى منتخب انجلترا. ولما فاق من النومة اللي هو كان فيها اتكلم قال ان هو كان نايم من تأثير السكر. طبعا كلنا عارفين انجلترا بيزيدوا في الحاجات دي. اتكلم انه كان بيحلم ان انجلترا خدت البطولة لأول مرة في تاريخها، وانه بيحتفل بالبطولة. لكن الحقيقة بمستوى انجلترا الحالي فالوضع مش مبشر شوية، لكن هم في طريق نوعا ما سهل ويقدروا يوصلوا النهائي. نيجي بقى نتكلم على اهم المباريات اللي حصلت. طبعا كانت المفاجأة الاولى واهم ماتش كان ماتش سويسرا وايطاليا وخروج منتخب ايطاليا من البطولة. طبعا منتخب سويسرا معروف دايما بالتنظيم، منتخب بيعتمد على المجموعة مش بيعتمد على لاعب واحد. قدروا ان هم يحرجوا المنتخب الايطالي ويكسبوهم 2-0. وبصراحة هو ناس كتير كانوا متوقعين ان منتخب ايطاليا بمستواه اللي ظهر بيه انه كان يعني بنسبة كبيرة ممكن يودع، بس على الاقل كان ممكن في ناس كتير متوقعة انه يودع في ادوار متقدمة شوية. لكن منتخب سويسرا زي اليورو اللي فات 2020 قدر يخرج منتخب فرنسا من نفس الدور. المرة دي هو بيخرج منتخب ايطاليا من دور ال16، وبيضرب موعد كبير مع منتخب انجلترا في الدور اللي جاي، ودي هتكون مباراة صعبة. واتوقع من دلوقتي ان ممكن سويسرا تصعد على منتخب انجلترا مستوى انجلترا الحالي. نيجي بقى للمباراة الثانية، كانت مباراة المانيا صاحبة الارض طبعا قصاد منتخب الدنمارك. طبعا منتخب الدنمارك منتخب كبير ومنتخب منظم ودايما بيشارك وبيوصل لادوار عالية. كان في ناس كتير متوقعة ان ممكن تحصل مفاجأة، لكن منتخب المانيا انهى المشكلة ديت واثبت ان لا مفيش مفاجآت تانية زي اللي حصلت في مباراة ايطاليا. نيجي للمباراة الثالثة، فهي كانت مباراة انجلترا، ودي طبعا يعني بطلوع الروح. منتخب انجلترا قدر يصعد بالاكسترا تايم من خلاص الدقيقة 90. منتخب سلوفاكيا كسبان 1-0، خلاص الحكم كان هيصفر ينهي المباراة. جود بيلينجهام بمقصية عالمية قدر انه يجيب التعادل لمنتخب انجلترا. وفي بداية الاكسترا تايم هاري كين قدر قائد المنتخب واللي دايما بيعتمدوا عليه قدر يسجل الهدف الثاني وصعد منتخب انجلترا يعني زي ما بنقول كده بالانعاش. هيضرب موعد طبعا مع منتخب سويسرا زي ما قلنا. نيجي للمباراة الثالثة والمهمة، كانت مباراة اسبانيا وجورجيا. طبعا منتخب اسبانيا برضو اثبت قوته الكبيرة وقدر يكسب جورجيا 4-1 عشان يضرب موعد كبير مع منتخب المانيا في دور الثمانية. بصراحة دي هيكون نهائي مبكر، وبنسبة كبيرة اتوقع ان اللي هيتأهل من اسبانيا والمانيا هو هيكون بطل النسخة دي، ونبقى نرجع لها فيما بعد. نيجي للمباراة اللي بعد كده، طبعا كانت مباراة هولندا ورومانيا. المباراة ما حصلش فيها مفاجآت كتير. هولندا قدروا ان هم يصعدوا باقل مجهود ب3-0 على رومانيا، رغم ان رومانيا اثبتوا نفسهم في دور المجموعات وتأهلوا في صدارة مجموعة بلجيكا. لكن لحد هنا وكفاية. بس كانت الحركة كويسة من رومانيا، ما نظفوا غرفة الملابس بتاعتهم وسابوا رسالة شكر للمنظمين البطولة. هي كانت حركة يعني تقديرية كويسة من منتخب رومانيا. نيجي بقى للمباراة اللي كانت ممتعة بصراحة بالنسبة لي، هي كانت مباراة تركيا والنمسا. مباراة تركيا والنمسا بصراحة المباراة كانت يعني أمتع مباراة في اليورو لحد دلوقتي. انتهت طبعا بفوز منتخب تركيا. منتخب تركيا قدروا ان هم يكسبوا بهدفين لهدف ويصعدوا لدور الثمانية. لكن بصراحة منتخب النمسا قدم بطولة محترمة وكان في المباراة دي هو الند الأفضل، لكن الكرة بتعترف بالأهداف. نيجي بقى للقطة الشهيرة واللقطة المهمة، لحظة بكاء كريستيانو رونالدو. طبعا كلنا شفنا مباراة البرتغال وسلوفينيا. المباراة انتهت بالتعادل السلبي 0-0 وراحت ضربات جزاء، لكن جت ضربة جزاء لكريستيانو رونالدو في الاكسترا تايم كان في ايديها انها تحسم المباراة وتنهيها قبل ضربات الجزاء. كريستيانو رونالدو بيضيع واوبلاك بيتصدى ببراعة. شفنا دموع رونالدو اللي تقريبا سرقت الحدث حتى من التأهل نفسه. يعني كل الصحف كانت بتتكلم على بكاء كريستيانو رونالدو، تحمله المسؤولية، وشاط اول ضربة جزاء في ضربات الجزاء وقدر يسجلها ويقدم اعتذار لجماهير البرتغال. كانت حركة مقبولة منه من جماهير، وقدر البرتغال ان هم يتأهلوا بفضل كوستا حارس المنتخب اللي تصدى ل3 ركلات جزاء، وده رقم كبير برضه في ضربات الجزاء، 3 ضربات جزاء على التوالي. قدر يصعد بالبرتغال دور الثمانية عشان يضرب موعد كبير مع منتخب فرنسا اللي في دوره قدر ان هو يكسب منتخب بلجيكا بهدف كولو مواني في اخر دقايق من دقايق المباراة. وفي مباراة هي ما كانتش مفروض انها ما بين منتخبين كبار، لكنها ما كانتش على المستوى المطلوب. وبكده نكون اتكلمنا معاكم عن دور المجموعات ودور ال16، وتكون اول حلقة ختمناها. اتمنى تكون عجبتكم الحلقة، وان شاء الله لنا حوارات تانية مع بطولة اليورو مع الاحداث اللي جاية في البطولة. شكرا لكم.